السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان اموركم كل تكون على خير وبخير ان شاء الله. عاد قالوا لك في سلسلة التميز ديال 123 فيديو في 123 فيديو، يعني 246 فيديو، لانه السلسلة كنا دايرين بانها فيها فقط 123 فيديو، ولكن مادام انه بزاف الناس طلبوا الفيزيك، ف 123 فيديو في المات و 123 في الفيديو في الفيزيك. الوغ ولينا في سلسله ديال 246 فيديو، كل يوم كاين فيديو. هاد النهار البارح تعطلت عليكم ما حطيتش حتى شي فيديو، الوغ كو هاد النهار تلقاو ان شاء الله سلسله ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال. بغيت نسالي معاهم باش ندوز للدينومبرومون، باش ندوز للفضاء المتجه، باش بزاف ديال الدروس اللي مطلوبين. وعاد الفيزيك اللي خاصني نبدا معاكم الميكانيك ازير من ازيرو. دونك اللي بغى الميكانيك يكتبها لي في كومونتير، يقول لي باننا باغيين الميكانيك باش نشوف واش نبدا معكم سلسله الميكانيك او لا ندخل نيشان في التمارين، على اساس انكم فاهمين الدرس فاهمين كل شيء. الوغ نبداو في لا فونكسيون اكسبونونسيال. هاد النهار نطرقوا معاها الشغال، يعني نخدموا لي ليميت، البريميتيف، الديريفي يعني الاشتقاق، الدالة الأصلية. نخدموا التمارين، نصحوا جوج الامتحانات وطنية من تمارين مقتطفة من امتحانات وطنية، يعني نخدموا جوج ديال التمارين ديال 2010 وديال 2013 اي ثينك. مهم غنخدموا امتحانات وطنية، نحاولوا ان ليكسبونونسيال ما غنخرجوا من هاد لا فيديو تنكونوا ان شاء الله ضابطينو وتقنينو ان شاء الله. دونك اول حاجه خاصنا نعرفوها باش نبداو على بركه الله، هو انه مجال التعريف ديال ليكسبونونسيال دو اكس. دونك ليكسبونونسيال دو اكس اول حاجه خاصك تعرفها هو انه من ار للزيرو بلس لانفيني، هكا ماشي مغلقه. داكوغ، دونك من زيرو لبلس لانفيني صافي. ليكسبونونسيال دو اكس اي توجور بوزيتيف، هادي خاصك تكون عارفه. ليكسبونونسيال دو اكس اي توجور بوزيتيف كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار. كيف ما كان هاد الاكس، خد لي الاكس كيساوي ليا واحد، الاكس كيساوي ليا جوج، الاكس كتساوي ليا جذر جوج على جوج اللي بغيتي. خد لي اكس عاوتاني كتساوي ناقص واحد، اكس كتساوي ناقص جوج. باغ اكزومبل فهاد لي كا باين ليكسبو دو 1 ليكسبو دو 2 ليكسبو دو 3 باينين، ياك تقول لي بانه موجب. ايه فهمنا. ولكن الا كان ليكسبو موان 1، هانتوما ليكسبونونسيال موان 1 هو 1 sur l'exponentiel, il est toujours entre 0 et 1, donc راه toujours positif. فهمتوا؟ يعني ليكسبونونسيال ديال موان 100، اكسبونسيال ديال موان 100 كاع هو 1 sur l'exponentiel de 100. ماشوش كاع داك هذا هي 0 فيرغول ولا 0 شي حاجه. داكوغ، دونك il est toujours entre 0 et 1، يعني دائما موجب. دائما في هذا المجال ها الزيرو ها بلس لانفيني ها موان لانفيني، هذا المجال الموجب بوزيتيف، وهذا نيجاتيف يعني السالب. الوغ هاد المجال راه توجور هنا، واخا يكون هنا قريب للزيرو مي لي بوزيتيف. داكوغ، دونك موجب. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوها غير نيميرو 1 في هاد لا فيديو هو انه quel que soit x appartenant à r l'exponentielle de x est toujours positive. دونك هادي اول حاجه خصنا نعرفوها. داكوغ، الا عطينا غنمشيو لغير نيميرو 2. عندي l'exponentielle de x تيغال ا، عطيتك l'exponentielle de x كتساوي لي واحد لا، واحد العدد. انا بغيت غير هاد الاكس، بغيت نخرج الاكس، يعني ديما الهدف ديالنا من اي حاجه واننا كنبقاو نسامبليفيي ونخرجوا حتى كنلقاو الاكس. اي معادله الفاريابل اكس تي كا ار اللي كان في الفاريابل. داكا، دونك انا الفاريابل ديالي في هاد المعادله، هاد ليكواسيون اللي هو اكس. انا بغيت نخرجوا اكس كيساوي ليا شي حاجه. كيفاش غادي ندير لها؟ دونك هنا كندخل الان بكل بساطه، حيت الداله العكسيه د ليكسبونونسيال ديال الان داله. المهم هكا، دونك غندخل الان هنا، يعني انا ناخذ هذه كيفاش غنكتبها كيف ما هي ليكسبونونسيال دو اكس ا تساوي، غندخل الداله العكسيه اللي هي الان مع الاقواس، وغندخل هنا الان بطبيعه الحال مع الاقواس. باين ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. داكوغ،
دونك هنا شنو غادي يبقى لي؟ ليكس بو الالين بحال اللي كنديرو بانهم دالتين داله عكسيه ديالها، لانه بحال اللي كتختزل. انا كنقول للدراري ديما اعتبرهم بحال الا كتختزل، بحال الا لقيتي 3 موان 3 كتختزل، بحال لقيتي 2 موان 2 يعني كدير لها فيو كيطيروا. خذوها كيف ما بغيتوها نتوما. المهم انا كناخذ الدراري محفظه لهم هكا. اش كيبقى لي؟ كيهبط هاد الاكس، ها كتهبط هاد تساوي، ها هي كيهبط هاد الالان، هاد القوس، هاد الأ، ها. دونك هكا صافي. دونك لا règle numéro 2، دونك هذه règle numéro 1. la règle numéro 2، règle numéro 2 c'est que انه ln ديال l'exponentielle de x égal à x، يعني انه l'exponentielle ديال ln de x égal à x. صافي كيف هذه خاصنا نضبطوها. الوغ خاصنا نعرفوا شنو هي هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال. خاصنا نعرفوا بان لا فونكسيون اكسبونونسيال كنكتبوها هكا دو اكس. النهار الاول قالوا لكم هكا، من بعد عاد جاو قال لكم بانها كنكتبوها هكا باش ما يخلعوكمش. وهذا راه عاده بدوروا 2.72 ولا جو ما رابيل بلو شي حاجه بحال هكا. داك دونك خاصكم تعرفوا بان الاكسبونونسيال راها كونتينيو. اول حاجه لا فونكسيون exponentielle et اول حاجه continue continue شنو بالعربيه؟ يا ربي كثرت ما وليت كنقريهم لي تيرم فرونسي. شوفوا انا راني باك عربيه وماشي زعما كنتكبر ولا كنتعفر ولا داك المصطلحات، لا غير هو فاش كتبقى تعاود واحد لو تيرم واحد المصطلح بزاف تيمشي لك بلا كتب. ماشي متصله، ما عرفتش كونتينيو متصل لا ماشي متصله. متصله هتكون متصله. المهم صحوها لي عافاكم في لي كومونت. ما بقيتش عاقله كذبش عليكم، بقيتش عاقله. حتى الدراري اللي كندير لهم لي زورسوب كنقراهم فرونسي. دونك المهم سمحوا لي عافاكم الا كانت غلطانه انا نقلب عليها بالعربيه ونكتبها لكم في المونتاج الا بانت لي. المهم كونتينيو وديريفابل. ديريفابل يعني انها ديريفابل قابله للاشتقاق ياكو، و strictement croissante. strictement croissante يعني انها تزايديه. هذه عارفه. تزايديه قطعا. والله ما كنت فلا يعني انا كنكتب باللغه العربيه، يعني كلشي تلقاو لي بوبليكاسيون ديالي باللغه العربيه فصحى. مي المهم لا بليبار مي راه نسيت لي كونتينو متصله ما بقيتش عاقل. المهم شي حاجه هكا صافي. هذه تزايديه قطعا سوغ ار. دونك ثلاثه الحاجات خاصني نعقل عليهم. 1 2 3. خاصني نعرف بان لا فونكسيون اكسبونونسيال هي واحد الداله كونتينيو، واحد لا فونكسيون كونتينيو يعني متصله قابله للاشتقاق وقطعا موجبه. يعني تزايديه قطعا ماشي موجبه، تزايديه قطعا. هي موجبه ومهم هنا راه تزايديه قطعا. صافي خاصنا نعرفوا واحد جوج القواعد جداد اللي خاصنا نضبطوهم. هو اللي هما انه وسهلين وباينين بانه l'exponentielle دو a تساوي لي l'exponentielle دو b. الا لقينا في شي معادله في شي ايكواسيون l'exponentielle دو a تيغال l'exponentielle دو b، هنا انا بغيت هاد الأ وبغيت هاد البي. شنو كنا كنقولوا؟ كندخل ln هنا وكندخل ln هنا. شنو كيوقع؟ فيو شنو كيبقى لي؟ الأ تساوي وكتهبط هاد البي هنا. صافي بانت لكم؟ كنتمنى انها تكون بانت لكم مزيان مني ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه بزاف. نكمل.
نفس الشيء إذا كان عندكم باغ اكزومبل ليكسبونونسيال دو أ صغر من ليكسبونونسيال ديال بي، فبطبيعة الحال نفس الخدمة الين كتدخل وهذا كتبقى نفس الإشارة، يعني لا سوليوشن هتكون هي أ صغر من بي. يعني مكنبدلوش الإشارة حيت كاين اللي كيرتكب أخطاء وكيسحب له بأننا هذا كتولي أ كبر من بي وكتبدل الإشارة، فهذا خطأ. صافي هادشي اللي كاين. دونك ناخدو ليكزامبل نيميرو 1 اللي نخدمو عليه. دونك اكزامبل مثال رقم 1. اكزامبل انا ولفت كنكتبلو هكا. اكزامبل هنعطيو 7. نشوف نعطيكم بعد القاعده ديال الديريفي بعدا هي الاولى باش ما ننساش. راه فراسكم انا راه كنبدا لا سيونس انا واحد الانسان اللي مرونه، لانني ما داخلاش وعارفه، ما كنبداش الفيديو وانا عارفه شنو هندير. كنعرف بانه الكل اللي غندير هو هذا سالينا. دونك هذا هو الكور، وكنبقى غادا وكنتفكر معاكم وكنخدم التمارين وكنعطي لي زيكزامبل وصافي وكندوزو. يعني داكشي بقيت باننا كنخدمو في الصباح، كنخدمو في الواتساب، كنخدمو في فيسبوك، كنخدمو في هذا. المهم دونك الا نسيت شي حاجه غير سمحوا لي. الوغ نعطيو اول حاجه انني نعطيكم القاعده ديال الاشتقاق. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوها هو انه ليكسبونونسيال ديال او دو اكس، يعني اي حاجه كانت في هذا الاس هذا كيف ما كانت البريم ليكسبونونسيال ديال شحال اس ما نعرف كيف ما كان داك لا فونكسيون داك العدد داكش هادشي اللي كاين الفوق البريم ديالها كلها هو انه هادشي اللي هنا كيهبط، يعني تساوي هادشي اللي هنا كيهبط وكنديروا له البريم. دونك هي او دو اكس بريم، يعني هادشي كامل كيهبط بالبريم فياش فهادي كامله عاديه، يعني فهاد لا فونكسيون كامله كنجيبوها لنا ليكسبونونسيال دو او دو اكس. بشكل اوضح ان ليكسبونونسيال دو او اكس بريم شنو قلنا؟ بان هذا كيتحط هنا، يعني انها او دو اكس بريم فوا عندكم هادشي كامل كيجي لهنا شنو كتولي هي ليكسبونونسيال دو او دو اكس. داكوغ هادي ريغل نيميرو نقولها نيميرو 3. يلا ريغل نيميرو 3. دونك هادي ويلي مكنتش كتشوف واقيلا جو ميكسكوز نعاودها لكم ما كانتش باينه. جو ميكسكوز هانتوما قلنا بانه بشكل اوضح هذه نعاود لكم كيفاش شرحتها بانه ليكسبونونسيال دو او دو اكس بريم كتساوي قلنا بان هذا الشيء كنجيبوه هنا مع البريم يعني انها كتجينا هي او دو اكس بريم فوا كدو على الفوا، وان هادشي كامل يعني هادشي الدخلاني كامل كيتجاب لهنا كتولي لنا ليكسبونونسيال دو او دو اكس. صافي هذه هي ريغل نيميرو 3. الوغ نتمنى انكم تكون بانت لكم. دونك هنايا غنقولوا بان هذه لا ريغل نيميرو 1، هذه لا ريغل نيميرو 1 اللي خاصكم تعقلوا عليها بان ليكسبونونسيال توجور بوزيتيف. لا ريغل نيميرو 2 هي هذه كيفاش انكم تهبطوا الاكسبونونسيال. خلاص هادو باينين، يعني الخدمه عاديين كيف كيتطبقوا على هذا الشيء. هذه ما اعتبرهاش غير ريغل، هذه راه خاصها تكون مضبوطه. هذه يعني هنا هانتوما هادو خاصنا نكونوا ضابطينهم، هادو شي حاجه اللي مهمه بزاف.
وهنا خلاص عندي لا ريغل نيميرو 3، نقولوا بانها نيميرو 3 على الاشتقاق، يعني لا ريغل اللي كدوينا على الاشتقاق بانه ليكسبونونسيال دو او كيف ما كان داكشي اللي كاين في الاس كتساوي او بريم فوا ليكسبونونسيال دو او بكل بساطه. واش حاجه اللي هي سهله وبسيطه جدا جدا جدا. دونك اجي دابا نديرو اول تطبيق وناخذ مثلا جي دو اكس، يعني ناخذ هنا مثال واحد وهنا ندير لكم المثال جوج. مهم نزيدو مثال واحد اخر سي با كاف. المثال الاول ناخدو اف دو اكس كتساوي ليا ليكسبونونسيال ديال شي حاجه. شنو ناخدو مثلا باغ اكزومبل ناخدو 3 اكس اس 4 داكوغ بلس 5 اكس كاري موان 2 صافي. غنقول لكم ديروا لي اف بريم دو اكس. دونك انا نبغي انه لا بلوبار فيكم يحاول انه يوقف هاد لا فيديو وي ياسيي انه يخرجها لانها سهله مش حاجه اللي هي صعيبه بالمره صافي. دونك حاولوا توقفوا لا فيديو وباش تخرجوا هاد الاف. دونك انا غنشوفوا كي غنديروا لها. دونك عندي هنايا f de x est égal à l'exponentielle de 3x à la puissance 4 plus 5x carré moins 2. f' de x est égal l'exponence يعني أنه كندير لها هكا 3x à la puissance 4 plus 5x carré moins 2 كندير لها كلشي بريم ياكو. يعني انه شنو قلنا بانه اي حاجه في هاد الاس كتهبط هنا لتحت. دونك لا سوليوشن هو انه هادشي كامل كيهبط لتحت اللي هو 3x على بيسونس 4 بلس 5x كاري موان 2 بريم كنضربوها فاش في هادشي اللي هو ليكسبونونسيال ديال 3x على بيسونس 4 بلس 5x كاري موان 2 صافي. دونك راه باينه اي ثينك. دونك هنايا شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا غير الديريفي ديال هادشي اللي هو ساهل وبسيط. يعني ان هذه بريم شنو هي 3 اكس على بيسونس 4 بريم شنو هي اللي هي 4 اكس على بيسونس 3. علاش؟ حيت اكس على بيسونس 4 البريم ديالها يعني اكس على بيسونس ان اون جينيرال البريم ديالها اللي هي ان هذه كتهبط ان اكس اس ان موان زيرو. دائما كنقصوا بواحد، يعني اكس على بيسونس 4 اللي هي 4 كتهبط و4 ناقص واحد بيان سور هي 3. هكا غادي تبقى مطبقينها. دونك غنكملوا لا فيديو. شنو غتجيني اللي هي اكس على بيسونس 4 اللي هي هذه هي 4 كتعوضيها بالقيمه ديالها اللي هي 4 اكس على بيسونس 3 بلس هاد 5 كنهبطوها عادي اكس او كاري بريم ديالها شنو هي؟ قلنا كنهبطوا هادشي لتحت اللي هي 2 كنكتبوا الاكس 2 موان 1 اللي هو على بيسونس 1. دونك غنجي نعوض الاكس او كاري بالقيمه ديالو اللي هي فوا 2 اكس خلاص 2 بريم يعني انه عدد. دونك البريم ديالو هو زيرو اللي شي حاجه اللي هي باينه وواضحه. دونك هادشي كله في l'exponentiel de 3x à la puissance 4 plus 5x au carré moins 2 صافي بانت لكم. دونك هذه كيبقى لكم دابا غير الحساب. هذه 12 يعني 4 في 3 12 x على بيسونس 3 5 في 2 10 x هكا و ليكسبونونسيال ديال 3x على بيسونس 4 بلس 5x كاري موان 2 وندير الاقواس كاملين. يعني شي حاجه اللي هي بسيطه وسهله وماشي شي حاجه اللي هي معقده بزاف. دونك عادي جدا في الخدمه ديالو. الوغ ندوزو ليكزامبل نيميرو 2. ناخدو اكزامبل نيميرو 2 ناخدو باغ اكزامبل نعطيو
نعقدوها شويه، نعطي انه اف دو اكس نعطيها جي، حيت كتولفوا تلقاو الاف فاش كتشوفوا جي ولا كا ولا اش كتلفوا. نعطيو جي كتساوي ليا اكس كاري exponentielle de x plus 3 l'exponentielle de moins x plus 4 par exemple. Ça fait donc انا هذه هي جي دو اكس. نطلب منكم انكم توقفوا لا فيديو باش تصوبوا، باش تحاولوا انكم تخرجوها. الوغ هنايا شنو هي لا سوليوشن؟ يعني انني كنكتب جي بريم دو اكس هي هادشي بريم كامل في ليكسبو دو اكس بلس 3 ليكسبونونسيال دو موان اكس بلس 4. صافي هذا ضرب. دونك انا كان خاصني نعطيها بلاصه اكبر، دونك خليوها هنا هكذا ونجيو نخدموها انايا نكملوها هنايا. دونك هانتوما دونك هنا عندي جي بريم دو اكس كتساوي ليا x au carré l'exponentielle de x plus 3 l'exponentielle de moins x plus 4. صافي هادشي كله بريم. دونك هنا عندي الضرب، يعني u في v. هنا نكتب غايل قاعدة بأنه u في v بريم وحاجة في حاجة بريم اللي هي الأولى هذه، يعني أنها u في v u هذه u كنبدا بالأولى، ها هي نبداو بأي وحدة. خديتي الأو u v u صافي كنبدا بالأولى اللي بديت بها كنسالي بها، اولا تعقل بانه اللي الثانيه كتعاودها جوج المرات في الوسط وصافي. المهم يعني انها هي او بريم في بلس في بريم في الاو، يعني نوبه عند هذه ونوبه عند هذه وبيناتهم البلس. هذه واحد لا ريغليات تري امبورطونط مهمه بزاف واللي كيخدموا بها بزاف، دونك خاصكم تضبطوها. الوغ الا شديت هنايا الاكس او كاري ليكسبونونسيال دو اكس ودرت لها البريم، شنو كتجيني؟ يعني انها غناخذ الاكس او كاري وغناخذ ليكسبونونسيال دو اكس، عاوتاني هاد ليكسبونونسيال دو اكس غنحطو هنا ليكسبونونسيال دو اكس وغناخذ الاكس او كاري. شفتوا باش كنبدا كنسالي وهادو في الوسط بيناتهم البلس، وحده البريم وحده بلاش، وحده بالبريم وحده بلاش. هادي هي هكا كنمشيو. دونك هنايا شنو هي اكس او كاري بريم قلنا كتهبط هاد جوج، والاكس اس جوج موازن اللي هي 1 في ليكسبونونسيال دو اكس بلس ليكسبونونسيال دو اكس. شنو قلنا القاعده ديال ليكسبونونسيال على بيسونس او على بيسونس كلشي اس اكس ليكسبونونسيال دو اكس قلنا بان هادشي كيهبط، دونك هي او دو اكس بريم وهذا كامل كيجي لهنا، دونك هي ليكسبونونسيال دو او دو اكس. الوغ كو انا الا طبقناها على ليكسبونونسيال على بيسونس اكس بريم هي الناس كيحفظوها بانها نفسها. غنفهمكم كيفاش. يعني ان هاد الاكس كتهبط لهنا هي اكس بريم فاياش فوا هادشي كامل اللي هو ليكسبونونسيال دو اكس صافي، و اكس بريم اللي هو واحد، هذه كلها هي واحد. الوغ سي ليكسبونسيال دو اكس. من هنا جات بانه الناس كيجيو كيحفظوهم كيقولون بان ليكسبونسيال دو اكس بريم هي ليكسبونسيال دو اكس هي نفسها. فباش تعرفوا بان القاعده العامه الا حيد لك هاد الاكس ودار لك شي حاجه واحده اخرى تعرف تخرج، دونك خاصكم تعرفوا القاعده العامه. غنجي هنايا غنعوض بان ليكسبونسيال دو اكس هي ليكسبونسيال دو اكس فوا اكس او كاري. وهنجي وهنعوض هذه هي اكس او كاري ليكسبونسيال دو اكس بريم. دونك هذا هو النتيجه اللي عطاتني هي هذه. وهنجي وهنعوض بها هنايا، نعوض بهادشي ديالي شنو هي 2 زيكس ليكسبونسيال دو اكس بلس اكس او كاري ليكسبونسيال دو اكس. هنجي لهنا 3 غتهبط بحالها هي بلس 3 ليكسبونونسيال دو موان اكس
l'exponentielle de moins x l'exponentielle ديال moins x بريم شنو هي هادي هتهبط اللي هي شنو اللي هي moins x بريم l'exponentielle de moins x يعني هادشي كامل كيجي لهنا دونك moins x بريم هي moins 1 يعني غتبقى لي غير هاد الناقص l'exponentielle de moins x alors ناقص زائد هي ناقص l'exponentielle de moins x و4 بريم اللي هي 0 alors هذه هي النتيجة اللي غتبقى لي هنايا دونك هادشي اللي غادي يكون هنا alors c'est ça g de x بريم صافي بعد بغيتو ديروا لها كيف ما بغيتو هانيه المهم هو انكم تعقلوا على هاد لي ريغل لدابا مازال ما دخلناش للمهم لدابا هادشي هو الاساسي مي داكشي اللي غادي نخدموا به في لي زيكزام بلوتو انا ولات بلو تاع لي زيكزام في الناسيونال مازال يلاه جاي المسكي يلاه في الطريق يلا ونسيو اننا نعطيو واحد ليكواسيون ولا جوج باش نوريكم كيفاش كنخرجوا لي زيكواسيون اولا بلاش بلي زيكواسيون نعطيو ايكواسيون نعطيكم ليكواسيون نعطيكم معادله باش تشوفوا واش تعرفوا تطبقوا داكشي بوي نكملوا باش نصحوا الوطنيه ونديروا بزاف د الحاجات اللي تبعنا الوغ نعطيو مثلا ليكواسيون ديال يقول لك résoudre l'équation هذه ايكواسيون مهم نفهموها صافي نعطيكم 2 l'exponentielle de 2x راني جبت الدفتر حدايا باش نبقى عاقله باش نعرف شنو كندير moins 5 l'exponentielle de x plus 3 égale à 0 دونك عطاوكم هذه داكوغ عطاوكم هذه وقالوا لكم résoudre l'équation دونك هتاسيو انكم تخرجوها يعني كيف العاده ما حتاش نقول لكم وقفوا لا فيديو باش تحاولوا تخرجوا هاد ليكواسيون الوغ هنلاحظوا بانه هاد ليكواسيون شنو فيها عندي هنايا 2 l'exponentielle de x moins 5 l'exponentielle de x plus 3 عندي دي فاريابل اللي انا ما كنعرفهمش وما كنعرفش نخدم عليهم علاش حيت ولفت بالخدمه كنلقى بانه x ولفنا باننا كنلقاو في لي زيكواسيون الاكس فقط ما كنلقاوش ليكسبونونسيال دونك ابسط حاجه هو تغيير المتغير اسهل طريقه هو تغيير المتغير هو شونجمون دو فاريابل شنو كنديرو اون بوز بان هاد ليكسبونونسيال ديال 2x ليكسبونونسيال دو x بلوتو هادي اللي انا ما كنعرفهاش هنبوزها هي اكس اولا تي اولا كا اولا داكشي اللي انت موالف بيه وموالف بالخدمه به اون بوز نضع اكس تيكال ليكسبونونسيال دو بيتيت اكس شنو غادي نلقى بان ليكواسيون هادي شنو غتولي لي 2 هاد ليكسبونونسيال دو 2 اكس راه هي ليكسبونونسيال دو اكس او كاري يعني هادي تعوض ليا بالاكس ياكو والاو كاري يعني الاو كاري ديال هادي دونك هي اكس او كاري موان 5 ليكسبونونسيال عوضتها بالاكس بلس 3 ايكالا 0 ودابا كتولي عندي معادله من درجه ثانيه من الدرجه الثانيه اللي كنعرف نخرجها بالدلتا كنعرفوا نخرجوها بسهوله جدا الوغ هنايا كنعرفوا بان القاعده ديال الدلتا كتقول لنا بانه كيفاش كنخدموا بها بانه عندنا بي او كاري موان 4 اس سي